صمت كصلوات مفقودة. أنا من علمتني الفراغات أن أطفو من دهشتي في أقاصي الجنون. حتى سي عمر يسقط. أنا من علمتني الفراغات أن أطفو من دهشتي في أقاصي الجنون. لم يعد لي الآن ما يمكن مني، صمت كصلوات مفقودة تتكدس فيه كل جهات الأرض، يؤثث موائد للخراب القادم ويهيئ مأتم للأنحاء غير مشاعة للجسد. من سيهتف بعد قليل في طيف يتلو لنفسه تفاصيل الخروج، حيث تركض المنعرجات فيه وتنام المهمات المستعجلة، كأني النقيض الذي يغفو على شبهي، كأني البلاد تمتحن شوارعها بعد موت العابرين، وأطفال يعودون من خسر يتناوب عليه الغزاة. الآن أفتح الساحات الخالية وأروقة الخيول المنبهرة بالفراغ، أفصح عن الموت بمعنى لا يفهمه الماكثون في الضوء، للغرابة أن تهتف في جسدي، للتجاعيد والضربات البطيئة أن تدرك الآن أنني أكثر صرامة من زفير بلا أحد. النص الأول. هذا في الديوان الثاني. في الديوان الأول سأقرأ نصا آخر بعنوان بيني وبين دمي. كأني لا أملك في جرحي غير هذا الجسد، ودوار يدير وجهتي للموت، حيث الأرض ترقص في روحي، حيث أصابعي تعانق السماء. كأني لا أملك في جرحي غير هذه المسافة بيني وبين دمي. هناك الجرح يحرث أرضه ليغرس نبض الخصب، هناك المطر يعزف على العظام العارية ويسقط في حوض من الأليم. زغردي أيتها الأرض، الآن افتحي ثغرك شبابيك لأعراسنا، جففي ما سال منا من نبيذ، وفي كفي أشرق نقطة ضوء لأشارك طلعة عرسه، وأصلي لجدتي القادمة. أنا زربقة نابتة من شقوق التراب، أنا صرخة مكتومة بأوتار كمانها. هنا أرسم ثمرك نجمات، هنا أراقص حبة رمل في ليل عرسي، أزف الجرح شمعة إذا ما تداعى الظلام. زغردي أيتها الأرض إذا